ترتبط سرطانات الأعضاء النسائية مثل المبايض والرحم كذلك بالهرمونات. يعد سرطان المبيض سابع أكثر أنواع السرطان شيوعًا بين النساء، ومع ذلك فهو رابع سبب رئيسي لوفيات السرطان. فمن بين جميع الأنواع يحمل هذا النوع أعلى نسبة وفيات، أي إن توقعات التعافي منه هي الأسوأ على الإطلاق. في عام 1999 شخصت 2600 امرأة كندية بسرطان المبيض، وفي العام نفسه توفيت منهن 1500. يجرى تشخيص نحو 20,000 امرأة في الولايات المتحدة سنوياً، وهذا يعني أن ثلثهن تقريباً يلقين حتفهن متأثرات بالمرض. وعلى الرغم من فاعلية العلاج المبكر، فإنه بحلول وقت تشخيص معظم الحالات يكون السرطان قد تطور بما يتجاوز قدرة العلاج الحالي على معالجته. حتى الآن لا توجد فحوصات فعالة من شأنها التعرف على المراحل الأولية من هذا المرض. يمكن متابعة العلاج من خلال الموجات فوق الصوتية وفحص الدم المسمى CA، ولكن لا يمكن الاعتماد على أي منهما كأداة للعثور على السرطان قبل ظهور الأعراض أو قبل انتشاره خارج موقعه الأصلي. شخصت دارلين سمسارة التأمين خلال أحد فحوصات العقم، تقول: كانوا يجرون تنظيرا للبطن لفحص المبايض، وهكذا اكتشفوا السرطان. لذا بدلا من الحصول على طفل انتهى بي الأمر باستئصال المبيض. نظرا إلى أن العقم هو أحد مؤشرات الخطر المعروفة لسرطان المبيض، فمن الواضح أن العوامل الهرمونية مهمة، لكن الصورة غير واضحة لسوء الحظ. فالحيض المبكر وتأخر انقطاع الطمث يزيدان من خطر الإصابة بسرطان المبيض، في حين أن الحمل وحبوب منع الحمل يحدان منه. قد يشير هذا النمط إلى أنه كلما زادت عدد مرات الإباضة لدى النساء صرنا أكثر عرضة للمرض، غير أن العقم عدم حدوث إباضة يضاعف هو الآخر من خطر الإصابة. من الواضح أن التأثيرات الهرمونية هنا خفية ومعقدة. ما نعرفه عن هرمونات التكاثر الأنثوي هو أنها حساسة لدرجة لا تصدق اتجاه الحالة النفسية للمرأة والضغوط في حياتها. قد ترتبط الوظائف الهرمونية أيضا بسمات شخصية معينة، كما خلصت دراسة أجريت في جامعة بيتسبرغ عام 2001. قارن الباحثون في كلية الطب ببيتسبرغ السمات النفسية للنساء اللواتي يعانين انقطاعا مزمنا في الدورة الشهرية، انقطاع الطمس، والنساء اللائي كان حيضهن طبيعيا. وقد أولوا اهتماما خاصا للمجموعة التي تعاني انقطاع الطمس الوظيفي، أي المجموعة التي لا تعاني أي مرض أو اضطراب يمكن تحديده لتفسير قصور التبويض الطبيعي. وجدت الدراسة أن النساء اللاتي يعانين انقطاع الطمس الوظيفي قد أبدين توجهات مضطربة، لا سيما تلك المرتبطة بالحاجة إلى نيل الاستحسان، وكنا أشد ميلا لتبني التوجهات السائدة بين الأشخاص العرضة للاكتئاب، مثل معايير الكمال والقلق بشأن آراء الآخرين. ومن النتائج الرئيسية التي خلص إليها باحثو بيتسبرغ كان اكتشافهم عادات الأكل المضطربة بشكل ملحوظ لدى النساء غير الحوائض. ترتبط أنماط الأكل المضطربة ارتباطا وثيقا بمشكلات عالقة منذ الطفولة، كما سنرى مثلا
في حالة الممثلة الكوميدية جيلدا رانر التي توفيت بسرطان المبيض. إن الضغوط التي تحول دون اعتناء المرء بذاته هي نفسها الضغوط التي تؤدي إلى اعتلال الصحة. كتب مؤلفو دراسة بيتسبرغ أن النساء اللائي يعانين انقطاع الطمس الوظيفي يبلغن عن قلق أكبر بشأن الوزن والنظام الغذائي، وخوف من زيادة الوزن، وميل إلى الانغماس في نوبات من الأكل بشراهة. ترتبط أنماط الأكل ارتباطا مباشرا بالمشكلات العاطفية النابعة من كل من الطفولة والضغوطات الحالية، ولأنماط الطريقة التي بها نتناول الطعام أو لا نتناوله، ومقدار ما نأكل، علاقة وثيقة بمستويات الضغط النفسي التي نمر بها، واستجابات التكيف التي طورناها للتصدي لتقلبات الحياة. وفي المقابل تؤثر عادات الأكل بقوة في وظائف الهرمونات التي تؤثر في الجهاز التناسلي الأنثوي، فغالبا ما تنقطع الدورة الشهرية مثلا عن مرضى فقدان الشهية. وجدت جيرلين باير اختصاصية الغدد الصماء بفانكوفر والمهتمة بقضايا صحة المرأة بصفة خاصة أن ثمة اضطرابات هرمونية خفية تحدث بين النساء اللاتي يبلغن عن دورات شهرية منتظمة ولا يعانين أي أعراض. وكتبت في مجلة التشخيص الكندية إن ما يقرب من ثلث دورات الطمس المنتظمة غير المصحوبة بأعراض لدى النساء الصحيحات ستتمخض عن اضطرابات في الإباضة قد تؤدي استنادا إلى المبادئ البيولوجية إلى مخاطر صحية كبيرة. كان السبب الأكثر شيوعا لفشل الإباضة في دراسة دكتور باير هو التحفيز غير الكافي للمبيضين من قبل الوطاء والغدة النخامية نتيجة اختلال أو عدم تناسق في الإشارات المرسلة من الوطاء والغدة النخامية إلى حويصلات المبايض. وتقول دكتور باير إن هذه الاضطرابات تحدث بسبب التكيفات المتعلقة بدورة الحياة أو تغيرات الوزن أو الضغوط النفسية والاجتماعية أو التمارين الرياضية المفرطة أو المرض. وكذلك تعتمد السرطانات الخبيثة في الجهاز الدموي بين قوسين الجهاز المنتج لخلايا الدم مثل اللوكيميا وسرطان الغدد الليمفاوية على الهرمونات، وذلك لتأثرها الشديد بالكورتيزول المنبعث من الغدة الكظرية. تمنع هرمونات الكورتيكويد الكظرية انقسام وانتشار خلايا اللوكيميا والأورام الليمفاوية، وعليه فإن سرطانات الدم ربما تنتج جزئيا من إفلات خلايا الدم والخلايا الليمفاوية من التثبيط الطبيعي بسبب اختلال مزمن في الجهاز الوطائي النخامي الكظري. وتصف البحوث المتاحة الضغط العاطفي على أنه ديناميكية مهمة في حياة البالغين المصابين بهذه الأمراض. في دراسة امتدت 15 عاما بجامعة ريتشستر درس الباحثون أشخاصا أصيبوا باللوكيميا أو سرطان الغدد الليمفاوية، ووجدوا أن هذه السرطانات الخبيثة كانت أكثر ميلا للظهور في بيئة من الفقد أو الانفصال العاطفي الذي يستحضر بدوره مشاعر القلق أو الحزن أو الغضب أو اليأس. تعد النظائر الاصطناعية لهرمون الضغط النفسي الكورتيزول عنصرا مهما في علاج اللوكيميا والأورام الليمفاوية. والطريف أننا لا نحتاج من شبيه الكورتيزول سوى كمية أعلى قليلا من تلك التي ينبغي توفرها بشكل وظيفي في الجسم في حالته الطبيعية. إن نوبات الضغط النفسي الحاد
التي ترتفع فيها مستويات الكورتيزول مؤقتاً أحياناً ما تكون كافية في حالة اللوكيميا لتفعيل حالة من الخمول، ويعتقد أن هذا ما حدث خلال مرض الملحن بيلا بارتوك. علينا أن نتذكر هنا أن ارتفاع الكورتيزول المؤقت الذي يحدث في نوبات الضغط النفسي الحاد هو ارتفاع صحي وضروري. ما ليس صحيا هو الارتفاع المزمن في مستويات الكورتيزول لدى أصحاب الضغط النفسي المزمن. طالب سيرج كوسوفتسكي قائد أوركسترا باستن السيمفونية من بارتوك المنفي من وطنه المجر والمصاب باللوكيميا أن يكتب مقطوعة موسيقية جديدة. حينها دخل مرض الملحن في حالة تلقائية من الخمول استمرت حتى اكتمال العمل، والمرجح أن يكون الكورتيزول المنبعث من المحور الوطائي النخامي الكظري مصحوبا بعدة عناصر أخرى من نظام الBNI هو ما ساهم في هذا الخمول الشهير الذي مكنه من تلحين كونشيرتو بارتوك للأوركسترا، المقطوعة الكلاسيكية لموسيقى القرن العشرين. وبجانب آثارها المباشرة في السرطانات الهرمونية، فإن هرمونات المحور الوطائي النخامي الكظري الحساس للضغط النفسي وهرمونات المناطق الحوفية في الدماغ تؤثر في أنسجة الجسم الأخرى، والتي بدورها تؤثر في تطور السرطانات. من أهم هذه الأنسجة الحساسة للهرمونات هو جهاز المناعة. من المعتاد التفكير في السرطان على أنه عدو محتل يجب على الجسم، مثل البلد حين يتعرض لهجوم أجنبي أن يشن حربا ضده، وفي حين أن هذه النظرة قد تكون مريحة في بساطتها إلا أنها تشويه للواقع. أولا، لأن السرطان حتى عند وجود مادة مسرطنة خارجية مثل التبغ فإنه في حد ذاته يحدث جزئيا نتيجة انحراف في مسار عمليات الجسم الداخلية، ناهيك بعدم قدرتنا على تحديد مادة مسرطنة بعينها مثل التبغ في معظم أنواع السرطان الأخرى. وثانيا، لأن البيئة الداخلية في المنطقة المصابة وفي الجسم بأكمله هي التي تلعب الدور الأكبر في تحديد ما إذا كان الورم الخبيث سيزدهر أو سيقضى عليه. بعبارة أخرى، التحول الخبيث للخلايا الطبيعية هو عملية تحددها عدة عوامل ترتبط بالحالة البيولوجية النفسية الاجتماعية للجسم بقدر ما هي مرتبطة بنوع السرطان نفسه. بمجرد أن يصل السرطان إلى مرحلة تحتوي فيها أسطح الخلايا على جزئيات تختلف عن بروتينات الجسم الطبيعية، ينبغي أن تدمرها استجابات مناعية بأنواع مختلفة عديدة. يجب أن تهاجمها الخلايا التائية بمواد كيميائية ضارة، ويجب أن تحتشد الأجسام المضادة ضدها، ويجب أن تفتتها خلايا الدم المتخصصة. والخلايا التائية هي نوع من الخلايا الليمفاوية الموجودة بالدم. ولكن في ظل ظروف الضغط النفسي المزمن قد يصبح الجهاز المناعي إما مشوشا لدرجة لا يسعه معها التعرف على الخلايا المستنسخة الطافرة التي تشكل السرطان، وإما ضعيفا لدرجة يعجز معها عن شن هجوم فعال ضدها. ويتورط أيضا في نمو الأورام وتطورها عدد كبير من المواد الكيميائية المنتجة داخل الجسم، بعضها تفرزه الخلايا السرطانية نفسها. تشمل هذه المواد عوامل النمو والمثبطات والجزئيات الناقلة بأنواعها العديدة، ومن شأن التوازن المعقد فيما بينها
أن يدفع العملية نحو كبح الورم أو نموه. يكفي القول هنا إن هذا التدفق البيوكيميائي المعقد يتأثر بشدة بنظام الBNI، وخصوصا بالهرمونات وحاملات المعلومات الأخرى. وأخيرا، فإن للحالة العاطفية أهمية كبيرة محتملة في منع تفشي السرطان أو تشجيع ذلك التفشي، أي نفاذ الخلايا الخبيثة من موقع الورم الأصلي إلى مناطق أخرى في الجسم. تقول الأساطير الشائعة إن السرطان ينبغي أن يكتشف مبكرا قبل أن تتاح له فرصة الانتشار. بيدي أن الواقع البيولوجي مختلف تماما، فبحلول الوقت الذي يصبح فيه الورم قابلا للاكتشاف يكون الانتشار في العديد من الحالات قد حدث بالفعل. أشار طبيب الأورام البريطاني باسل ستول إلى أن نسبة عالية من السرطانات الباكرة تكون بالفعل قد أرسلت نقائل خفية بحلول الوقت الذي يكتشف فيه الورم الرئيسي، ومع ذلك فإن معظم النقائل تموت أو تظل كامنة لفترات زمنية طويلة. تختلف فترة التضاعف الفترة اللازمة لتضاعف حجم كتلة الورم من نوع سرطان لآخر، وثمة تفاوتات كبيرة بين نوع السرطان الواحد. لكي يصبح الورم ملحوظا من الناحية السريرية حتى وإن كان ينمو في أنسجة الجسم التي يسهل الوصول إليها مثل الجلد أو الثدي، لابد أن يصل حجمه إلى نصف جرام، وأن يضم ما يقرب من 500 مليون خلية. لابد أن تتضاعف الخلية ذات الطفرة الخبيثة نحو 30 مرة كي تبلغ هذه الأبعاد. وقد وجد أن فترة التضاعف في سرطان الثدي تتراوح بين بضعة أيام إلى سنة أو سنة ونصف، بمتوسط نحو 4 أشهر. فإذا كان للخلية السرطانية أن تنمو بلا انقطاع بالمعدل الأخير، فسوف تستغرق نحو 8 سنوات لتصبح واضحة سريريا، ناهيك بأن بعض المصادر تشير إلى فترة تضاعف أطول، وعندها ستستغرق الخلية من 15 إلى 20 سنة لتصبح واضحة سريريا. ربما لا يوجد معدل تضاعف ثابت للورم على أرض الواقع، إنما هي تقلبات واسعة النطاق في معدل النمو اعتمادا على ما يحدث في حياة المضيف. فنحن نتذكر تاريخ ميشيل التي ظل نتوء ثديها حاضرا لمدة 7 سنوات، ثم تغير فجأة بعد فترة من الضغط النفسي الحاد. نظرا إلى قدرة سرطانات الثدي على التفشي بمجرد أن يزيد قطر الورم على النصف مليمتر، فإن كان للورم أن يتفشى فسيكون قد تفشى بالفعل، في الغالب بحلول الوقت الذي يصبح فيه قابلا للاكتشاف من الناحية السريرية. يحدث الانتشار المجهري للخلايا الخبيثة في العديد من الحالات على ما يبدو دون التسبب في أي مشكلات سريرية، وفي حالات أخرى قد تظل الرواسب المهاجرة كامنة في الأنسجة البعيدة لسنوات، ثم تعلن عن نفسها دون سابق إنذار في شكل أعراض. تعمل الديناميكية نفسها مع سرطان البروستاتا، ولهذا السبب يكون الانتشار قد حدث بالفعل في 40% من أورام البروستاتا الخبيثة بحلول وقت التشخيص. في الواقع، وفي تشابه مذهل مع سرطان البروستاتا، تشير دراسات تشريح جثث النساء إلى أن ما يقرب من 25 إلى 30% من جميع النساء مصابات بأورام خبيثة مجهرية في الثدي، وهي النسبة
التي تتجاوز بكثير ما نعرفه بالفعل. ومن ثم فإن المسألة لا تقتصر على منع الانتشار، وإنما لماذا وتحت أي ظروف تتحول الرواسب الخاملة الموجودة بالفعل لدى البعض لتصبح سرطانا سريريا. تتأثر نواقل الورم بالعديد من المؤثرات الهرمونية والمناعية، وكلها نتاج وظائف نظام الBNI، وكلها شديدة الحساسية لضغوط الحياة. توجد تفاوتات جذرية في معدل نمو الورم من مريض إلى آخر، ومن الواضح أيضا أن ثمة درجة عالية من التباين في معدلات ظهور السرطان النقيلي وتوقعات النجاة بين المرضى الذين شخصوا بنوع السرطان نفسه ودرجة الشدة نفسها. على سبيل المثال، هناك العديد من الحالات التي لا تعود فيها أبدا سرطانات الثدي التي لم تستأصل بشكل كامل، أو التي تكمن بها الرواسب الثانوية في أنسجة المضيف لمدة تصل إلى 30 عاما قبل أن تظهر أخيرا. يبدو أن هذه الفروق الفردية لا يمكن عزوها إلى سلوك السرطان وحده، ولكن إلى عوامل في بيئة الجسم الداخلية التي تكبح نمو السرطان، أو على العكس من ذلك تشجعه. تتأثر هذه البيئة الداخلية تأثرا شديدا بالضغوطات الجارية في حياة الناس، وأيضا بالطرق شديدة التباين التي يتكيف بها الأفراد مع الضغط النفسي. في العديد من الدراسات حول السرطان كان عامل الخطر المحدد في الأغلب الأعم هو عدم القدرة على التعبير عن العواطف، ولا سيما المشاعر المرتبطة بالغضب، فقمع الغضب ليس سمة عاطفية مجردة تؤدي في ظروف غامضة إلى المرض، إنه عامل خطر رئيسي لأنه يزيد من الضغط الفسيولوجي الواقع على الجسم، ولا يعمل هذا العامل بمفرده، ولكن مقرونا بعوامل خطر أخرى قد تصاحبه، مثل اليأس ونقص الدعم الاجتماعي. إن الشخص الذي لا يشعر أو يعبر عن العواطف السلبية سيظل معزولا حتى وإن كان محاطا بأصدقائه، لأن ذاته الحقيقية غير مرئية. ينبع إحساس اليأس من العجز المزمن عن أن يكون المرء صادقا مع نفسه على المستوى الأعمق، ويفضي اليأس إلى يأس، لأن لا شيء يمكن أن يفعله المرء قد يصنع من منظوره أي فارق. تناولت إحدى الدراسات النساء الأصحاء اللاتي لم تظهر عليهن أعراض سوى أن مسحة عنق الرحم لديهن لم تكن طبيعية في الفحص الروتيني. من دون معرفة بنتائج مسحة عنق الرحم، استطاع الباحثون التنبؤ بدقة تصل إلى 75% أن أولئك النساء يعانين السرطان المبكر، وذلك ببساطة عن طريق استخدام استبيان يميز بين الحالات العاطفية المختلفة. وجدوا أن السرطان كان أكثر ميلا للظهور لدى النساء اللاتي يمتلكن شخصية عرضة لليأس أو يشعرن بإحباط يائس ظل عالقا معهن في الأشهر الستة السابقة. وقد تنبأ باحثو سيرفينكيا أيضا بما يقرب من 400 مشارك من المرجح أن يصابوا بالسرطان ويموتوا منه، وذلك بناء على السمات النفسية لعامل العقلانية، معاداة العاطفة، الغضب المكبوت، والإحساس المزمن باليأس. وعندما فحصوا سجلات الوفاة بعد 10 سنوات وجدوا أنهم كانوا على حق في 78% من الحالات، وعلقوا قائلين: يبدو لنا أن أهمية عوامل الخطر النفسية الجسدية قد استهين بها
بشكل سافر في كثير من الدراسات. اتضح تأثير عوامل الخطر النفسية بشكل مؤسف في تاريخ حياة جيلدا رانر، فقد توفيت عمة جيلدا رانر واثنان من بنات عمومتها بسبب سرطان المبيض، وتعافت والدتها من سرطان الثدي. واجهت جيلدا خطرا وراثيا، ولكن هل كان لزاما عليها أن تموت بسبب سرطان المبيض؟ لا يوجد سبب للاعتقاد بذلك. بالنسبة إلى معظم النساء اللائي يصابن بسرطان المبيض، لا تزن الوراثة كثيرا بين عوامل الخطر، ولكن بالنسبة إلى قلة منهن تكون لها أهمية كبرى. تحمل نحو 8% من المصابات بسرطان المبيض إحدى الطفرات الجينية المعروفة بزيادة مخاطر الإصابة. الواقع أن تلك هي طفرة BRCA نفسها المتورطة في سرطان الثدي. وبناء على شريط الحمض النووي المعني، يمكن للنساء اللائي يحملن الطفرة على إحدى الشريطين أن يكن عرضة للإصابة بسرطان المبيض بنسبة 63% بحلول سن 70، فيما إن حملنها على الشريط الآخر يصبحن عرضة للإصابة بنسبة 27% بحلول سن 75. أما بالنسبة إلى النساء اللائي لا يعانين طفرة ولكن لديهن قريبة من الدرجة الأولى، أم أو أخت أو ابنة مصابات بسرطان المبيض، فإن نسبة الخطر تصل إلى نحو 5%. وهنا نرى مرة أخرى أن الجينات في حد ذاتها لا تروي القصة كاملة، فحتى في هذه الفئات المعرضة لنسبة عالية من خطر الإصابة ليس لزاما أن يصاب جميع أفرادها بالسرطان. توهجت جيلدا رانر بطاقة جنونية وحماس للحياة، لكنها حملت أعباء حياة مليئة بالضغوط النفسية ونكران الذات. من المحتمل أن يكون اضطراب الأكل الذي عانته قد أثر على توازنها الهرموني، إذا كانت أيضا عقيمة، ربما بسبب نوع الاختلال الوظيفي الذي ناقشناه سابقا في هذا الفصل. عانت نجمة برنامج ساتردي نايت لايف من الشره المرضي، وحسب وصفها الخاص كانت طفلة تعسة وبدينة وعادية. وصفت طفولتها بالكابوس، وكتبت في مذكراتها: كنا أنا وأخي نأكل بنهم وشراهة حتى انتفخنا كالبالونات، بدونا مثل وحوش بلا رقبة. أرسلني والداي إلى المعسكر الصيفي كل عام، وكل عام كنت أنا كبش الفداء في لعبة الأميرة، فتيات مسيطرات وأخريات جميلات. الفتيات المسيطرات يجعلن الفتاة الجميلة أميرة ويصبحن مستشارات لها، أما الفتاة السمينة فتكون الخادمة أو شيئا من هذا القبيل، ولطالما كنت أنا تلك الفتاة. يبدو أن علاقة جيلدا بوالدتها كانت سلبية لأقصى حد، واتسمت على ما يبدو بالتنافس على نيل اهتمام والدها. أصرت جيلدا على أن أباها كان حب حياتها، وأن وفاته بسرطان المخ في 12 من عمرها كانت خسارة لا تعوض. وبدافع من اليأس المطلق سعت جيلدا منذ بلوغها بلا تمييز لنيل حب الذكور وقبولهم. كتبت تقول: كانت حياتي إلى حد بعيد خاضعة لسيطرة الرجال الذين أحببتهم، وقد أعادت تشكيل نفسها ميراراً لتكون المرأة التي تظن أن رجل حياتها يفضلها. كان من المستحيل بالنسبة إلى جيلدا أن تخبر أمها بحقيقة عواطفها، أو أن تقول لها:
لا مباشرة، وحتى بعد أن أصبحت بالفعل نجمة ومريضة سرا بالشره المرضي، كانت تحاول تهدئة مخاوف أمها بشأن ما تأكله عن طريق اختلاق تفاصيل مفبركة لوجبات خيالية. لم تعرف أمها بالشره المرضي الذي عانته ابنتها إلا بعد وفاتها. استطاعت جيلدا التحكم في بيئتها باستخدام الكوميديا. أشبحت الكوميديا حاجة طفولية ماسة، كانت وسيلتها لتقوية محبة أبيها لها وسبيلها الوحيد للتواصل مع أمها، وسيلة للتقرب منها عندما تفشل جميع الخطط الأخرى. أصبحت كوميدية بالفطرة، ودفعت الثمن إبادة تامة لمشاعرها. كانت جيلدا مدمنة لعملها، وأقرت بذلك حينما كتبت تقول: سمحت للضغط النفسي والتوتر بأن يدير حياتي الكريمة. ذات مرة في مرحلة شبابية إلى باريس، ألقت بنفسها أمام حركة المرور في لفتة انتحارية مأساوية كان من الممكن أن تقتلها بسهولة، ثم قالت لصديقتها التي سحبتها لبر الأمان: على الأقل ثمة من يهتم لأمري. وحتى بعد أن بدأت أعراض سرطان المبيض تسبب لها إجهادا بدنيا، لا سيما انسداد الأمعاء، ظلت رانر مهتمة بإرضاء الآخرين أكثر من اهتمامها باحتياجاتها الخاصة. طلبت المشورة النفسية وتلقتها من مصادر شتى، والمعضلة التي قضت مضجعها تقول: بدأت فجأة أتساءل كيف أرضي كل أولئك الناس؟ هل أتناول سترات المغنيسيوم؟ ماذا عن حقنة القهوة الشرجية؟ هل أفعل كلاهما؟ هل أخضع لتدليك البطن أم القولون؟ هل أخبر طبيبي عن رأي طبيب الآخر؟ يلتقي الشرق مع الغرب في جسد جيلدا، الطب الغربي هابطا من حلقي، والطب الشرقي صاعدا من مؤخرتي. عندما بدا أن علاجها يؤتي ثماره، أصبحت جيلدا فتاة ملصق سرطان المبيض الذي ظهر على غلاف مجلة لايف. كانت مصدر إلهام للكثيرين، لكن تعافيها لم يدم طويلا، ولأنها كانت ملتزمة بعد بالأدوار التي تقمستها في الطفولة، أخذت تلوم نفسها لأنها خذلت الآخرين بمرضها الميؤوس منه. تقول: لقد صرت المتحدثة باسم منظمة السلامة المجتمعية ورمزا للتعافي. كنت مريضة سرطان نموذجية تتعافى بنجاح، والآن شعرت بأني مثال حي على الفشل. لست سوى محتالة، هكذا فكرت. لم تدرك جيلدا إلا قبيل وفاتها أنها لا تستطيع أن تكون أمًا للعالم. لم أستطع فعل كل ما أردت فعله. لم أستطع الاستمرار في الاتصال بجميع مرضى السرطان الذين أعرفهم، ولم أستطع محاولة مساعدة جميع النساء المصابات بسرطان المبيض، ولم أستطع قراءة كل رسالة أتلقاها لأن ذلك كان يمزقني. لم أستطع أن أذرف كل تلك الدموع من أجل الجميع. كان علي أن أعتني بنفسي. من المهم أن تدرك أن عليك الاعتناء بنفسك، لأنك لن تستطيع الاعتناء بأي أحد آخر حتى تفعل.